الله يرضي عليك. سمعتي، بغيت عا نسول انا واش هاد القرعة غتوصل. عطيني la carte ونصيفطوها لك. بقاو راه يعيطوا لك دخلي. ما بقاوش يقولوا لك الموضوع ديالك، كيكتبوا لك في ورقة كيف ما كيكتبوا الناس اللي في بحال الحالة اللي عندك. يلا سير، انت ما تعطلنيش، الله يعطيك الستر. ورقة وحده ما صافي. لا راه ما مشات الغاشية. البال الله يرضي عليك. شوف صافي انا معك. يلا. أنا بنت معاكم فاطمة من جديد. فاطمة والمشروع، فاطمة في المشروع جنان زناتة. جيت نسول على الملف ديالي. تحية لكم يا المشاهدين العزاز الغاليين، تحية لكم كبيرة من طنجة للقويرة، تحية للجالية المقيمة بالخارج، تحية للمحبين ديال فاطمة في الكوزينة، متابعين العزاز الغاليين. فاطمة في جنان زناتة، فاطمة في مشروع الجديد ان شاء الله. انا بديت اليوم الثاني ليا باش جيت هنا لدارنا، جيت نسول على الملف ديالي ديال السكن انا وخوتي ان شاء الله. ملي جيت عند خوتي قالوا لي راه جيراننا اللي تحولوا معانا عيطوا ليهم وخلصوا البقعة ديالهم وداروا القرعة بان يعرفوا الموقع ديالها فين جا. الصراحة فرحت وتحمست، قلت انا جي نسول على الملف ديالي. جبت la carte nationale وجيت هنا للادارة، شركة تجهيز زناتة جديدة، وجيت نشوف المشروع فين وصل، نشوف البقعة ديالي فين جات. قال لي ان شاء الله عن قريب، غير سيري ان شاء الله غادي نعيطوا لك، الملف ديالك مزيان ما فيه لا تعقيدات لا حتى حاجة الحمد لله. انا غادي نعيطوا لك ان شاء الله باش تجي تخلصي وديري القرعة ان شاء الله. والحمد لله يا المشاهدين، دابا اللي بدا عندي العمل، بدا عندي الجريه ان شاء الله. البحر قريب لينا يا المشاهدين، البحر البحر قريب، بحر زناتة بالوما. صوبين على المحمدية، الشركة اللي فيها شركة ديال التجهيز، شركة تجهيز تهيئة زناتة عين حروده، جنان زناتة المشروع الجديد. جيت دابا شفت ال dossier ديالي فين وصل، هي صافي تسناي دابا المكالمة ان شاء الله، ما عندك لا مشكل لا شي حاجة، ال dossier ديالك مزيان انت وخوتك الحمد لله. راني فين كنت راني فين كنت داخله، كنا داخلين الليلة لداخل، يلا خرجنا الصباح مع 9، دابا راه الوحدة يلاه وصلتني النوبة. دابا غادا راه طالعه ان شاء الله المشروع ديالنا، غادي نكمل على رجلي، ما كاينش transport، كاينه الكرويله ولكن قال لك باقي بعيد، خاصها تيكونوا 6 الناس 5 الناس عاد يهزني. كنت عب بوحدي قال لي خاص يكونوا 5، قلت صافي نكمل على رجليا. وهذا هو مشروعنا، وهذا هو جنان زناتة، وهذه هي عين حروطه. هاد البلاصة راه كلها غادي تجهز ان شاء الله. هذا هو المشروع، مشروع جنان زناتة تبارك الله. وينيني معاك. هنا سيام فين غتولي دارنا ان شاء الله. ها هي. حنا غنسكنو هنايا يا سيهام. علاش ما قلتيهاش؟ باقي ما درناش اختي القرعة، تندير القرعة. سيهام كتسولني كتقول لي واش غندريو دارنا، قلت لها باقين، تا وقت اللي عيطوا لينا ان شاء الله غادي انا ما عجبنيش كي جينا نشوفوا واحد السيد هنايا كيقولوا ليه بوشكاره، هو اللي كيبني في هاد الدار، نعتوه لينا الناس، قالوا لنا واحد الراجل مزيان مقاول زعما باش يبني لينا، يخلص لينا اولا باش ملي يعيطوا علينا نديروا القرعة خصنا نخلصوا البقعة ب4 المليون، هو يخلص لينا ديك 4 المليون حيت ما عندناش حنا باش نخلصوا، يخلص لينا 4 المليون ويبني لينا، ياخذ المكازات بحال هادوك ويعطينا حنا البارتمات بحال هادو، 3 البارتمات. ان شاء الله. هاد الدار يلاه بداها في رمضان، قال لي خويا راه بداها في رمضان تبارك الله هي طلعات. دابا راه دخل خويا باش يهضر معاه وانا بديت نتصور، كنت ندير لكم لقطة هنايا. ايوا الله يسهل وجيب التيسير. كما قلت لكم راه الشركة ديال التهيئه قالت لي بانني خاصني نوجد راسي باش الوقت اللي عيطوا عليا نكون انا موجودة. فاطمة نعم اختي، علاش ما عجبناش ان الدنيا خاوية؟ ايوا راه حنا ما عارفينش، نعرفوا دارنا فين كاينه باش نعرفوا. ما كانتش هنا باقي ما عرفناش، ما قالوش لينا تنديروا القرعة. ما كانتش هنا قولي، وحنا نتمناو. سيام قالت كانت بلاصة خاوية باغا لداخل البلاصة فين كارين، حنا باقي ما عرفناش بنيتي الشطر الاناج. ما كانتش اش قال لك؟ ها هو كيهضر معاه. يلا السلام عليكم يا اغلى متابعين، وهذه هي اخر تطورات ديال الملف ان شاء الله. الا كانت شي تطورات غادي نبارطاجي معكم ثاني شي فيديو اخر ونقول لكم شنو كاين ان شاء الله. يلا السلام عليكم.